اخباركم ايه؟ يا رب كلكم جميعا بخير. تعالوا النهارده نعمل وصفة الكوكيز. طريقة الكوكيز اللي مفيش حد ما بيحبهاش، الصغيرين والكبار واي حد معدي كده هتديله كوكيز لازم هياخدها. هقول لكم النهارده انا بعملها ازاي، هتطلع معاكم مظبوطة بالملي. لون، طعم، قرمشة، بتمضغ من جوه لو عايزينها طرية. ايه الحاجات اللي تظبط معاكم وايه الحاجات اللي ممكن تخليها ما تظبطش معاكم. هقول لكم على كل حاجة ليها، بس قبل ما نبدأ ما تنسوش الفيديو ده لو عجبكم لايك والشير. عندي بيضة بحرارة الغرفة، عندي نص كوباية من السكر البني، وعندي كمان نص كوباية من السكر الأبيض، وعادي جدا ان المقدار كله يبقى سكر أبيض. كوباية وربع من الدقيق، عليهم رشة ملح، وهحط كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر ومعلقة كبيرة من النشا، ودي مهمة جدا. النشا من الحاجات اللي فعلا في حاجات بتدي قرمشة، بس في وصفات تانية بتدي نعومة ودوبان كده، مطلوبة هنا. فاحنا هنحط بس معلقة كبيرة من النشا، هقلبهم حلو مع بعض وهنخلهم طبعا. اهم حاجة عشان هي ما تفرش جامد معانا الزبدة، دول نص كوباية من الزبدة ولازم تبقى طرية بحرارة الغرفة. واخر حاجة الشوكليت شيبس. هحط بقى الزبدة وعليها السكر، وبما ان هي طرية بحرارة الغرفة فاحنا هنضربها، وهتبقى بسيطة جدا سواء بالسباتولا او بالمضرب كده الكهرباء او مضرب السلك. هنضربها لحد ما تدوب السكر فيها، والقوام بتاعها يبقى زي ما انتوا شايفين كريمي كده. هكسر بعد كده عليها البيضة، وبرضو تبقى بحرارة الغرفة ما تبقاش باردة، وعليها معلقة كبيرة من الفانيليا السايلة او البودرة طبعا مش هنختلف يعني، وهضربهم بقى حلو مع بعض لحد ما لونهم يفتح كده. هنزل عليهم بالدقيق والنشا اللي نخلته، وهقلب بالسباتولا لحد ما الم كل الدقيق ده يدخل مع الزبدة والسكر. ما بعجنش كتير ولا اي حاجة، انا بلم بس عشان الدقيق كله يختفي معايا. طبعا هي عشان بيبقى فيها زبدة ومن الضرب بتاعها بتبقى سخنت شوية، فممكن تلاقوا الدنيا بتلزق بسيط. هننزل بالشوكليت شيبس، او لو عندكم شوكولاتة الدارك الخام عايزين تكسروها او تبشروها كده كمان بتبقى حلوة قوي. الموجود عندكم اشتغلوا بيه. بما انها ساحت مني شوية علشان الجو عندي حر قوي، فهدخلها التلاجة بس 10 دقايق تمسك نفسها بسيط عشان اعرف اشكلها. عايزين بقى تعملوها قد بعضها بالظبط، تقدروا تعايروا بالمعالق اللي هي بتاعه المعالق المعيارية او اي حاجة عشان تظبطوا الوزن بتاعها. هنعملها دواير كده، كور صغيرة، حاولوا تبقى قد بعض. والمرحلة دي تقدروا تخزنوها فيها، يعني الكور دي تقدروا زي ما هي في الصينية تدخلوها في الفريزر. اول ما تتجمد حطوها بقى في اكياس الحفظ بتاعه الفريزر، وقت ما تعوزوا تستعملوها طلعوها قبلها ب10 دقايق ودخلوها الفرن سخن. الكوكيز لو عايزينها بتسوية مختلفة ده بيعتمد على درجة حرارتها. لو دخلتها الفريزر قبل ما اسويها ربع ساعة او نص ساعة وبعدين دخلتها على طول على الفرن، بتفضل محتفظة اكتر بشكلها وما بتفرش جامد. لو انتوا بتحبوها تبقى من جوه طرية وفادجي كده، بتحبوها تبقى زي ما انا عملت، بعد ما خلصت على طول قمت مدخناها الفرن متسخن على حرارة 180 على الرف اللي في النص، اخدت تقريبا تلت ساعة. بتفرش شوية وانا بحبها تبقى الاطراف بتاعتها محرمشة كده، ومن جوه برضو بتفضل فيها مضغة وطراوة كده، بتبقى حلوة قوي. التسوية بتاعتها وشكلها في الاخر هي لازم كده كده هتفرش طبعا، بس الفرشة دي ممكن تبقى اقل شوية لو انتوا بتحبوها، يعني من النص بتاعها سميك. لو انتوا دخلتوها قبل التسوية الفريزر 10 دقايق او ربع ساعة. بتحبوها كده بتحبوها كده، هي على كل الاحوال الريحة بتاعتها مش قادرة اوصفها لكم عاملة ازاي، رهيبة، بتمضغ من النص والاطراف بتاعتها طالعة مقرمشة وجميلة جدا. انا بس بوريها لكم، انما اول ما تطلع على طول من الفرن حطوها على شبكة او حاجة علشان تتهوى. تقدروا تحطوها بقى في الفريزر زي ما قلت لكم، او تعينوا اللي اتعمل ده في علبة محكمة الغلق وتفضل معاكم. رهيبة بجد، جربوها بالمقادير دي وبالطريقة دي، انا متأكدة ان هي هتظبط معاكم من اول مرة، وهتطلع معاكم انجح من اي وصفة انتوا جربتوها قبل كده. مش هتجربوا حاجة تانية. متنسوش الفيديو ده لو عجبكم تعملوا له لايك وشير، متنسوش كمان تشتركوا في القناة. تفعيل الجرس بيخلي كل الفيديوهات توصل لكم اشعارات بيها اول ما تنزل. بألف هنا لو جربتوها، وقولوا لي رأيكم فيها اخباره ايه. اشوفكم المرة الجاية.